يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلالا. إننا نعيش في عصر كثرت فيه التهاون بأمور الدين. إنيا هون يلا نبات جزء إنيا من ربة زمن بزو جزء بديل لا يشلا مالت يا الله دين بوت على مستت قرآن بوت على مستت حديث بوت على مستت شلا مالت صلاة الله دين نبي محمد عليه الصلاة والسلام شلا يتبالو بد زمن لا يلا دين الإسلام ልባችን ላይ ትልቅ ቦታ ያለዘበት ዘመን ነው ያለነው። ሰዎች ይሄን ዲን ቀለል አድርገው እያዩ ነው። ይሄ ዲን የአላህ ዲን ነው። አላህ ጀለ ወዐላ ያወረደው አላህ የደነገገው ዲን ነው። ነገር ግን ብዙ ሰዎች ችላ ብለውታል። በዚህ ዘመን ነው ያለነው። وأمهر التناصح بين المسلمين አንዱን በዛ ላይ የማይመክርበት من أقبان الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يتداكم بالزمن اللاين والعيوننا عندون ما يمكربت سياسات ما يرمو وده خير ما يقفى بالزمن نو لكن تدورون بني إسرائيل لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. إسرائيل لجوج ترقموا بنبي الله داودنا بنبي الله عيسى ملاس أندبت ترقموا لمن دنا ترقموت كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه منكر الله متلا نجر رسول عليه الصلاة والسلام يما يود نجر سيايو عندو ناي مكرم اللهم فرع لهم دعوة رجلتهم كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه راساتهم يسروتال وانجل الدافرالو داعي بوسطاچو يلم يمياس فرارا يميابسر كمالاتچو يلم وكانوا يعتدون دنبرم يالفو نبره نعم ترقموا እንደዛ በዚህ ዘመን ላይ ነው ያለነው ወኡጥላ አው ካደ ረዳ ما يتنازع فيه المسلمون الى كتاب الله وسنه رسوله صلى الله عليه وسلم እንደገና ሙስሊሞች መሐከል ክርክር የሚፈጥር ነገር ጭቅጭቅ የሚፈጥር ነገር አለመግባባት ሲመጣ ወደ ኪታብ ወደ ሱና መመለሱ ያነሰበት ክፍለ ዘመን ላይ ነው ያለነው። ሁሉም በስሜቱ ብቻ ነው የሚሄደው። ሁሉም كل حزب بما لديهم فرحون ሁሉም ባለበት ጭፍራ ባለበት ጀማዓ ተደስቶ የሚሄድበት ዘመን ላይ ነው ያለው። ወደ ቁርአን ወደ ሐዲስ መመለስ ከዛ መፍትሄ ማግኘት ህግ ፍርድን ከሱ ማግኘት መፈለግ የቀረበትና ችላ የተባለበት ዘመን ላይ ነው። አላህ ደግሞ ያዘበት ነው فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا بانداش نجر كالتك باباتشو كتشكاتشكاتشو يانشكتشكو الرئيس وده قرآننا وده حديث ملسو وده اللهنا وده نبي ملسو إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إيه نقول متارقوت بالله أنه مجرى شاكر يمتامنو كونانو ذلك خير إيه لنا أنت تشالنو وأحسن تأويلا مجرى شاوم يا مارين الله جوال ነገር ግን ህምብየው ነው ሰዎች በቃ ራሱ ያብኳት ራሱ መፈረድ እዛ ራሱ ፍርድ ይሰጣል ከነፍስያው አላህ ምን ብሏል በዚህ ጉዳይ ላይ ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ምን ብሏል አይሉም ዑለሞች ራሱ አይመለሱም وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله አንዳች ነገር ላይ ያልተግባባችሁ ነገር ሁክሙ ፍርዱ ብይኑ አላህ ዘንድ አለ كتاب مستعلة ما فرطنا في الكتاب من شيء كتاب لا يسكرون نجر اللهم تبيانا لكل شيء لهلم نجر ما برارينه سبحان الله مؤمن ونسوي هنا مؤمن سيد مؤمن وندي هنا ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيارة
ትክክለኛ ሙስሊም ሴት ትክክለኛ ሙእሚን ወንድ አላህና ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከፈረዱ ቁርአን ሐዲስ ላይ ካለ ምርጫ አይኖርም መያዝ ያለበት ነገር ግን እየሆነ አይደለም ወደ ዑለሞችም ማስተጋት ቀርቷል وإذا جاءهم أمر من الأمر أو الخوف عذاؤوا به ولو ردوه إلى الله والرسول إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم عندنا نجر فراتشا بهون دستا سمتا وده رسول صلى الله عليه وسلم بيستقوت نورو وده علماء بيستقوت نورو وده نجر بالبيت بيستقوت نورو الناس ينقرأشوا نبرنوا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون الزو راسو سويو فرديسة تعلم عرضنا نعم إنياي من نورو زمن دي الله چلا مبال بالزمن لاينو አንዱ ለአላህ ብሎ መምከር ያቆመበት ዘመን ነው እንደገና ጭቅጭቆችን ወደ ኪታብ ወደ ሱና ማስጠጋት የቀረበት ዘመን ላይ ነው ያለነው حتى خوت القلوب من الحياء ልቦች ውስጥ ሐያ የሚባል ነገር እስኪ ባዶ እስኪሆን ድረስ ሱብሃንአላህ ሁሉም የመጣለትን መናገር የተናገረው ነገር አላህ ዘንድ ምን አይነት ቅጣት አለው ምን አይነት እይታ አለው ሳይባል ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሐዲስ ጋር የተናገርኩት ንግግር ይገጥማል ወይስ ይخالፋል ሐያ እስኪ ጠፋ ድረስ حتى خوت القلوب من الحياء حياء طفى الحياء من الله كالله ما فر الحياء من رسول الله صلى الله عليه وسلم كرسول عليه الصلاة والسلام حياء ما درك قره يقرب الزمن واحترام الدين دين ما كبر يدين ملكتوش ما كبر علماء ما كبر يقرب الزمن نو زاري استنجا ما درك ما يكل شروط الصلاة يما يقصو يناقرال بدين بتلالي قداي لا يناقرال علماء لا ملاس يا وتال الله المستعان واحترام الدين وتوقير العلماء علماء ما كبر بقرب الزمن لا ينالنا وولاة الأمور يا مسلم مريوچن يا مسلم منغستوچن ما تلك ما كبر يقرب الزمن لا ينالنا فلم يبقى الكرم له سلطان على النفوس نفسي ينقى مقطاتر يالتشالب الزمن لا ينالنا نفسي مقطاتر نعم نفسيا يا زمادرك إن النفس لأمارة بالسوء نفسيا ودا حرام ودا كفو نقرنو متازو سوان ما كنتت يا زمادرك يا كاتب الزمن نعم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى نفسيا ونياز زاد الرجال كالصلاة يا شنفة نعم نسميتني يا قتا السوء الله فيت يقوم الله بلو يفرع جنة عللت يا ما سميت يتكتل سو إن فلق من ناقر بدين قد إلي من اللبن بلو من أقباج بلو يا ما كبادنا بل صار كل إنسان أسير شهوته وهواه ياندان سو يسميتو باريا بهون بسونو زاري ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله كذي سوية بلاي تماما لندي سميتم كتكتل سو بغير هدى من الله كالله جل وعلا كنا من قد وجه كقرآن كحديث وجه سميتم كتكتل سو بلاي تماما يتني الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين الله دمو نزا بدا حزبوچن أي مرام ودا جنة أي مرام ودا حق أي مرام ودا أنت أي مرام ودا برهان أي مراتهم فاستحبوا العمى على الهدى الناس من كناتشون تتو فاستحبوا وددوا العمى ورنتن متاورن وددوت على الهدى ككناو منقد سبحان الله سلازي ومن ثم كان حديثنا
عن موضوع نحن بأمس الحاجة إليه لذين انقدينيا إهن رئيس يمرتناو سل استقامة وسؤال الله الثبات عليه الله المتيك سقنات بزان قرلاي ألا وهو الاستقامة دين لاي سنة لاي توحيد لاي دين الإسلام لاي منهج السلف سلفيا لاي قد مادرت قد مهون بزالاي الله ثبات يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك ويا مسرف القلوب والأبصار صرف قلبي على دينك الله المتيك سنات دين لاي مصنات حق لاي مصنات سنة لاي مصنات منهج السلف صحابة يا صحابة من قد لاي مصنات اسكي موت درس سولي جيكو يموتال يوم من الأيام يموتال سولي كزي دنيا كونتراتون جرسو مموتو أي كري نغر نو موت حق نو وجاءت سكرة الموت بالحق موت أنتنو يموت سكارم أنتنو يمتال نغر جن بمن هنيتا لاينو يموتو سويو وانو تياكي هينو بمن هنيتا لاي بمن حال لاينو سو يموتو بمن لاي دهاونو حبتامونو سايهون رجيم أجرونو سايهون السؤال اللي متفلقو بيتينيو بدين زوريا لاي بدين قداي لاي بيتينيو هنو لاينو الله يعلوكو ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون نزين يعلو إنه تككلن إسلام تككلن الله بمفلقو رسول صلى الله عليه وسلم بمفلقو صحابوش بنورو بتسلمنا لاينو ميموتو ويس ياو يتكرسوا يتبرزوا اسلمنا لاينو ميموتو بدعة شهوة سميت يتكلاكلبت يراسن سميت يراسن تكم بدين شفان بدين الإسلام بمنهج السلف يتنقدبت بزيمنا خلط كل ما اسفريس بونو اسلمنا لاينو ميموتو وانا وهنا استقامة وفقنا الله إليها الله ودزا كتبلن يوفقن إيه استقامة من بالو كبات نقرنو جامع الكلم سبسابي نقرنو يا رسول صلى الله عليه وسلم تكل نقروش دين الإسلام هنيتاችን የሚያምረው باستقامة ነው በጣም ትልቅ የሆነ ደረጃ ነው نعم كمال المعارف والأحوال وصفاء القلوب في الأعمال ልቦችን መጥራት አለባቸው يلب ጥራት ነው የሚያሳየው استقامة በተግባር ቀጥ ማለት نعم عندنا وتنزيل عقائد من سفاسف البدع والضلال كورادة بدعة كوردت كتمة وردت كشرك وردت صرتو عقيدة تككلنيا عقيدة التوحيد يا صحابة عقيدة لاي قد مالت تلق نقرنا نعم أني سو بعقيدة لاي بسنة لاي بسلمنا لاي بصلاة لاي بدين لاي قد تكالة بزو من دالو فما أجزل الثواب المؤمن المستقيم قد يالو مؤمن قد يالو مسلم من دون من أجزفه تلك من داني يالو وما أكرم نزوله يوم القيامة نجم مستنقدو الله فيت جنة لاي تلك كبرنا مستنقدونو يتزقى جلت نعم وما أجمل البشارة سموت دمو كدنيا ودي آخرة سيد سووش بميمر بتبتو بساعات السوقن بسرات مطالتال الله يكترو بسرات للنزا قتلالو تدين لاي سبحان الله قال الله تبارك وتعالى الله من عالم إن الذين قالوا ربنا الله النزيا يالو ربنا الله جيتاچن يمنا ملكو أملاكاچن الله نو يالو إن الذين قالوا ربنا الله إن الذين قالوا ربنا الله النزا جيتاچن أملاكاچن الله نو يالوت ثم استقاموا كزام بزا ابنت لاي قتالوا اسلمنا لاي قتالوا
صلاتاቸው ላይ ቀጥ ያሉ ሱናቸው ላይ ቀጥ ያሉ طلب العلم ላይ ቀጥ ያሉ ዲን الاسلام ላይ ቀጥ ያሉ عقيدة السلف በሰለፎች እምነት ላይ ቀጥ ያሉ ሰዎች አላህ ምን አለ تتنزل عليهم الملائكة تتنزل በብዛት ብዙ መላእክቶች በእነዚህ ሰዎች ላይ ይወርዳሉ ሰውየው ሊሞት ሲል መላእክቶች ይወርዳሉ ሞት ጣራ ላይ ሊሞት ነው ሱብሃንአላህ ጭንቅ ነው ታሞ አልጋ ላይ ተኝቷል ሰውየው ቤተሰቡ ግራ ቀኝ ላይ ቆሟል ሊሞት ነው ከፊሉ ስለ አቡ ጀዲ ስለ ከፈን ያወራል ከፊሉ ማኖ ታላቅ ሐኪም ቤት እንውሰደው ሪፈራል እንውሰደው እያሉ በሚርበተበቱበት ሰዓት نعم والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق إذن ሁሉም ጥርፊያ የአኺራና የዱንያ መጨረሻና የአኺራ መጀመሪያ ፍልሚያ ላይ የወጡ ሀገር ጭንቆች ሲቀላቀሉ والتفت الساق بالساق ሁለቱ ጭንቆች ሲሰባሰቡ إلى ربك يومئذ المساق هل من راق ما ነው ሩቃ የሚያረግለት ማን ነው ከፍተኛ ሐኪም የታል በሚባልበት ሞት ጣራ ላይ حتى إذا بلغت الحلقوم قرورو سدرس روح قب نفس قبي نفس وجي والله بتام كبادنا إن الموت لسكرات موت سكار الله موت سكار الله لا إله إلا الله إن للموت لسكرات رسول صلى الله عليه وسلم موت مطوباتشو سيجنانكو لا إله إلا الله إن للموت لسكرات موت سكار الله سكار سكرة الموت وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد سششو ستفراوي نبروا موت يمتال إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا مكششوت يمت فروت موت يمتال كفيل لفت كج የዛኔ ጭንቀት በጭንቀት ሲሆን ሰውየው መላእክቶች ይወርዳሉ ሙእሚን አምኗል ሙስሊም ሱኒ ሰለፊ ሆኗል በዛ ላይ ዲን ላይ ቀጥ ብሏል ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ከዛ ቀጥ ያሉ ኢዕውጃጅ ዛሬ ዲኑን ይይዛል ነገ ይለቃል ረመዳን ላይ ጠበቅ ያደርጋል ረመዳን ሲወጣ ችላ ይላል ይሄ አይደለም እስከለተ ሞት قد قالوا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا قل آمنت بالله ثم استقم بالله من يالو بل كزام قتبل ستلت بلنا بزاو نور نعم واستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون قتبلوا واستقيموا إليه ودى الله ثم واستقيموا إليه واستغفروه حتى استقامة مولو بمولو الله بمفلق بالساعات لاي يمفلقون استقامة سلما اندر سبت مولو بمولو الله بمفلقون مقوم سلما انشل ከዛ استغفار እናረጋለን ተውበት እናረጋለን የጎደለውን በእስትግፋር እንሞላለን ያሳጠርነውን መግፊራ ምሕረት እንጠይቃለን واستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين المشركوች ደግሞ ወየውላቸው እነዛ ዘካን የማይሰጡ ዘካን የከለከሉ አቂዳን የሌላቸው ማለት ነው إن الذين قالوا ربنا الله النزا ጌታችን አምላካችን አላህ ነው ያሉ ثم استقاموا دين لا يصنوا ሰዎች አላህ ምን አለ ምንዳቸው ተተነዘል ይወርዳል አንድ መላእክት ሁለት ሶስት አይደለም تتنزل الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ببذات ملائكة يوردالو ملائكة دمو لخير يوردوت خير نجر رحمة يزو يمتالو نعم إن أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تتنزل الملائكة
والروح ملائكة يوردال ملائكوች جبريل يوردال ليلة القدر لا خير نقرنا سلام هي حتى مطلع الفجر سلام يزوي متالو الرحمة يزوي متالو إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم يوردوا باتشوال باز يا موت أفاف لا إله إلا مؤمن مستقيم موحد سني لا ينوم يوردوت تتنزل عليهم الملائكة كوردوا بها من يالو ألا تخافوا إن داتفروا ودفيت قبر الله نكير منكر الله برزخ الله الله فيت مقوم الله ميزان الله صراط لا مشاقر الله سبحان الله إيه هلو فيت لا يالو كبار ጭንቀት እንዳትፈሩ ለምን ዱንያ ላይ استقامة ነበራቸው ዲን ላይ ቀጥ ያሉ ናቸው አላ ተኻፉ ወደፊት ለምትሄዱበት ሀገር ላይ ስጋት እንዳይገባችሁ والله ትልቅ ነገር ነው ولا تحزنوا እንዳትተክዙ ላሳለፋችሁት ለልጆቻችሁ ለቤተሰባችሁ ለሚስታችሁ እንዳትጨነቁ አብሽሩ ወደ ኋላም እንዳይተክዝ ላሳለፈው ህይወቱ ለቤተሰቡ ለሀገሩ ለዱንያው ወደፊት ለሚሄድበት ሀገር ደግሞ ስጋት እንዳይገባቸው መላእክቶች ያበስራቸዋል አላ ተኻፉ ولا تحزنوا وابشروا سبحان الله ابشروا بشرى كلمه ابشروا ابشر ብቻ ንግግሯ ብቻ በቂ ነች እኮ ፍራቻ እንዳይኖር ወደፊት ወደ ኋላ ትካዜ እንዳይኖር አብሽሩ አንድ ሰው ሙሲባ መጥቶበት ጉዳት አብሽር ከተባለ እኮ በቃ እቺ ቃል እኮ ከባድ ነች አብሽር ብሽራ ሰዎችን ማበሰር ብስራት እኮ ትልቅ ነገር ነው በዛ ጭንቀት ላይ ነው አብሽሩ ይላቸዋል መላእክቶች ወአብሽሩ ቢልጀና ደሞ እኮ ብስራቱ በትንሽ ነገር አይደለም በጀነት ነው وابشروا بالجنه ابشروا تدستوا جنة አለላችሁ دار الله ያዘጋጀት ሀገር للمتقين الله السل فرط اعدت للمتقين ان المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون دنيا لاي ይሄን የሰራ ጀነት አለው ብላችሁ የተቀጠራችሁት ጀነት አብሽሩ ትገባላችሁ نحن أولياءكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم ما تدعون نزلا من غفور رحيم سبحان الله بسراتو يقتلال إنياكو دنيا لاي ينانت وداج نبرنا بآخرام وداجاتشو ننه جنة سلمو كغباچو بحالا ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم نفسوچاچو يميكجل نفسوچاچو دمو دس يميل نگر ሁሉም ነገር አለላችሁ ሁሉም ጀነት ውስጥ የምትፈልገው ከሚበላ ከሚጠጣ የአላህ ሪድዋን ወሪድዋኑላህ አክበር የአላህ ውዴታ ትጎናጸፋላችሁ ولكم ما تدعون يا لا تتلو يمطال سبحان الله جنة كرسول عليه الصلاة والسلام قام مجنانيتم جمر كرسول عليه الصلاة والسلام قربت في تاچون كما تجمر جنة استعلا ايه ولو لما نو الله اللي فرانو الله اللي فرا دي الله قتل على سونو دي الله قتل على سونو مارنو ايه ولو سبحان الله رسول عليه الصلاة والسلام بحديثاتቸው استقيموا ولن تحصوا قتبلوا اسلمنا لاي መቼም ሙሉ በሙሉ ቀጥ ማለት አትችሉም አሉ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰለም واعلموا اوقوا ان خير اعمالكم الصلاه ከናንተ ምርጥ ስራ ብሎ ማለት ሶላት ነው በላጭ ስራ ሶላት ነው ولا يحافظ على الوضوء الا المؤمن وضوء ደግሞ የሚጠባበቅ መስፈርቱን ሁኔታውን የሚጠባበቅ ማን ነው ሙእሚን ቢሆን እንጂ وضوء لا يمتبابك إلا مالو رسول عليه الصلاة والسلام الله جل وعلا
خاتماتنا يا بجلن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.